السلام عليكم ورحمة الله. بعد نيل شهادة بكالوريا أغلب الجامعات الجزائرية يكون فيها التدريس باللغة الفرنسية، لذلك فهم بعض المعاني يعني بالعربية راح تساعدك على الفهم أكثر. ستجد في قائمة تشغيل بعنوان ترجمة مصطلحات فيزيائية، يعني العديد من المصطلحات اللي راح تكون مقررة عليك في البرنامج الدراسي تاعك خاصة السنة الأولى، مترجمة عربية فرنسية هكا باه تفهم أكثر الدرس تاعك. هذا راح يكون أول فيديو. أول مصطلح راح نشوفه ميكانيك. الميكانيك شالور حرارة، أكوستيك سمعيات، أوبتيك بصريات، إلكترومغناطيزم كهرومغناطيسية إلكترومغناطيزم، ميكانيك سيليست الميكانيك الكونية، ميكانيك كلاسيك الميكانيك التقليدية، ميكانيك ستاتيك الميكانيك السكونية، ميكانيك غولاتيف الميكانيك النسبية، ميكانيك كونتيك الميكانيك الكمية، لاكوستيك فيزيك الفيزياء السمعية، غابيل ماتيماتيك. أول حاجة راح نديرها في الفيزياء هي غابيل ماتيماتيك، تذكير رياضي، أنه كاينة علاقة بين الرياضيات والفيزياء. لي زيكواسيون أو ديمونسيون المعادلات ذات الأبعاد، لي فيكتور الأشعة، كالكول دانسيرتيتود حساب الارتياب، سينيماتيك دو بوين ماتيريال حركيات النقطة المادية، لو موفمون ريكتيلين الحركة المستقيمة، لو موفمون دون ليسباس الحركة في الفضاء، étude du mouvement particulier دراسة الحركيات الخاصة، لو موفمون relatif الحركيات النسبية، étude du mouvement dans différents systèmes دراسة الحركة في أنظمة مختلفة. عندنا بولار القطبية، سيلندريك الأسطوانية، إي سفيريك والكروية. سفيريك معناها الكروية. principe d'inertie هي les référentiels galiléens مبدأ العطلة والمعالم الغاليلية. quelques lois de force بعض قوانين القوة. le travail et l'énergie dans le cas d'un point matériel العمل والطاقة في حالة النقطة المادية. l'énergie cinétique الطاقة الحركية. l'énergie potentielle de gravitation et élastique الطاقة الكامنة الدورانية والمرنة. les forces non conservatives القوى الغير محافظة. راح نشوف l'analyse dimensionnelle التحليل البعدي. les unités dérivées الوحدات المشتقة. grandeur مقدار. système international des unités الجملة الدولية للوحدات. la vitesse السرعة. l'accélération التسارع. capacité d'un condensateur سعة المكثفة. l'intensité الشدة. température درجة الحرارة. quantité de matière كمية المادة. l'intensité lumineuse الشدة الضوئية. grandeur physique مقدار فيزيائي. notion de mesure
مفهوم القياس. l'erreur absolue الخطأ المطلق. l'incertitude absolue الارتياب المطلق. l'incertitude relative الارتياب النسبي. l'incertitude absolue d'une somme algébrique الارتياب المطلق لمجموع جبري. l'incertitude relative d'un produit ou d'un quotient الارتياب النسبي لجداء أو كسر. grandeur scalaire مقدار سلمي. grandeur vectorielle مقدار شعاعي. module d'un vecteur طاولة الشعاع. composante d'un vecteur مركبات الشعاع. le produit scalaire الجداء السلمي. l'expression analytique du produit scalaire العبارة التحليلية للجداء السلمي. gradient التدرج. divergence التباعد. rotationnel الدوران. les coordonnées curvilines الإحداثيات المنحنية. caractéristiques du mouvement مميزات الحركة. هذا فيما يخص الفيديو الأول من مصطلحات في الفيزياء. راح نكمل باقي المصطلحات في فيديوهات أخرى. نتمنى تكونوا استفدتوا. بالتوفيق.